السلام عليكم، مرحبا بكم في cuisine اسماء. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله راح نديرو الوصفة تاع السباغيتي بال thon la sauce tomate. donc اول حاجة هنا درت الماء يغلي كما راكم تشوفوا حتى رجع يغلي مليح. دوكا راح نبدا ندير السباغيتي. هنا هذا ال paquet complet راح نديرو. نزيد معاه الملح وندير له شوية زيت باش ما يلصقش ونخليه يطيب. خليته هنايا حتى يطيب حوالي 8 دقائق ولا 10 دقائق حتى يطيب. راح نبدا نوجد la sauce tomate دروك. اول حاجة ندير المقله هذه، ندير فيها شوية تاع زيت، نخليه يسخن. نزيد معاه 3 حبات نتاع طوماطيش، يعني طحنتهم، نديرهم مباشرة. نزيد مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع القوط، voilà، خليها تتقلى معاها هكا. بقاو تحركوا فيها خطره على خطره حتى تسيبوها طابت حوالي 10 دقائق هكا. دروك هنايا الطوماطيش، هنا la sauce tomate كما راكم تشوفوا زدت لها مغرف كبيرة تاع الطوماطيش. نبدا نزيد لها les épices. اول حاجة راح ندير لها الثوم، راح ندير الثوم هكا مغرف كبيرة. انا عندي بودره ما عنديش تاع الحب، الا كان عندكم تاع الحب ديروا الطوماطيش، يعني الثوم تاع الحب ديروا حوالي 2 فصوص ولا 3. نزيد راس الحانوت، نزيد الملح، نديرو هكا رشه الملح، voilà، ونكمل نخلطها. رشه نتاع فلفل كحل. عندي هنا فلفل الاحمر هذا، mais انا عندي شوية حار على بها ما درتش، ما حبش نكثر بزاف، ندير غير شوية باش ما يجيش حار بزاف. راكم تشوفوا السباغيتي راه قريب يطيب. دوك نزيد له حوالي 2 دقائق ونطفي عليه. راح ندي شوية من الماء تاعو ونحطوه هنايا في la sauce tomate تاعنا. donc تشوفوا وصفه سهلة بالخف توجد. نزيد شوية الماء هنايا، voilà يكفي. نكمل نخلطها نخليها تطيب مليح. مع التالي راح نزيد لها باطه تاع thon. هنايا la sauce تاعنا جات شوية حامضه من الطوماطيش، راح نزيد لها حوالي مغرف كبيرة تاع السكر ولا حوالي مغرف صغيرة تقريبا باش نقلعوا لها هذيك الحموضيه تاعها. دوكا راح نزيد 2 باطات نتاع ال thon تاع الطوماطيش هذا، نخلطو مليح وتكون la sauce تاعنا واجدة. سباغيتي بعد ما طاب ها هو كما راكم تشوفوا. بعد ما طاب غسلته باش ما يتعجنش. دروك هنايا la sauce تاعنا راهي واجدة. نخلي النار قليله، النار ناقصه، نبدا نزيد في السباغيتي هذا هنايا في la sauce. اذا ها هو السباغيتي تاعنا في صحن التقديم بعد ما كملت كما راكم تشوفوا. نص خليته كيما هاك، خلطته هنايا بالطوماطيش، ونص خليته هنايا درت سباغيتي بيضاء و la sauce حمراء من الفوق. بهذه الطريقة جا بزاف بنين. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. ما تنساوش ديروا j'aime، abonnez في la chaîne، ونتلاقاو في فيديو جديد وصفه اخرى ان شاء الله، والى اللقاء.